في الحديث الحسن في صحيح الترغيب والترهيب أن غلاما استشهد يوم أحد أو قتل يوم أحد، فوجد على بطنه صخرة مربوطة من شدة الجوع، فمسحت أمه التراب عن وجهه ثم قالت: هنيئا لك يا بني الجنة. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: وما يدريك لعله كان يتكلم فيما لا يعنيه. حديث تجثو له الركب، حديث ينبغي أن يتوقف عنده المرء، حديث ينبغي أن ننصرف من هذه الجمعة لنتدارسه مع الأبناء على مائدة الغداء، نحرك به المجالس والمنتديات. أي حديث هذا؟ رجل يلتحق بمعية النبي عليه الصلاة والسلام، تكتحل عينه برؤيته، تتشنف أذنه بسماع لذيذ حديثه، لا بل ويرفع السيف ويشارك النبي عليه الصلاة والسلام مرتقيا ذروة سنام الإسلام، ثم يقتل في سبيل الله صابرا محتسبا على ما يبدو، ثم يكون مما يحجبه أنه كان يقع فيما لا يعنيه ويتحدث فيما لا شأن له. فلان فعل كذا وفلان قال كذا، فلان قدم وفلان أخر، وهكذا مما يتحدث به الناس ومما يستسهلونه.